بقول لكم يا جدعان، مش انا طلعت في التلفزيون او ربنا طلعت في التلفزيون؟ عايز تعرف ايه الحكايه؟ اتفرج على الفيديو وتعالى اسمع الكلمتين. اهو مواطن تاني اهوت بيتكلم عن اسعار الكهرباء. هو ليه يا دكتور اي مشكله حلها بيبقى جيب المواطن البسيط؟ ويا ريت اي مواطن، المواطن البسيط اللي هو اصلا بيعاني من كل حاجه، اللي بيعاني من غلاء الاسعار في كل شيء، كل شيء حواليه، بنزين، مواصلات، لبس، اكل، كل حاجه غاليه. عارفين ان في ازمه اقتصاديه وازمه طاقه في العالم كله، عارفين ان بلدنا بتمر بظروف صعبه ومقدرين ده كويس، بس مش فاهم ليه كل ما يحصل مشكله او الحكومه تتزنق في قرشين ما قدامهاش غير حل واحد: غلي الكهرباء، غلي الغاز، غلي البنزين. ما عندهمش اي حلول بديله، مع ان عندهم 100 حل تاني ممكن يعملوه غير انهم يغلوا على الناس الغلابه. يا باشا غلي على الناس بتاعت الكومبوتات، غلي على الناس بتاعت القرى السياحيه، غلي على طبقه الكريمه اللي في مصر اللي مش فارقه معاها الفلوس ولا تفرق معاهم اي حاجه. وبعدين انا مش فاهم يعني ايه 50 كيلو واط في الشهر؟ يعني انا لو شغلت مروحه وثلاجه خلاص كده انا عديتهم اصلا، عديت الشريحه الاولى. لو عايز تغلي بقى غلي على اللي عايشين في فيلا اللي عنده 6 7 تكييفات، هو ده اللي يستاهل يدفع. لكن المواطن الغلبان كفايه كل اللي بيدفعه. عارفين ان احنا اقل سعر كهرباء في العالم، بس اقول لحضرتك حاجه، احنا برضو اقل مرتبات في العالم. شفتوني وانا في التلفزيون ومثبتين صورتي وعاملين صوتي صوت فطوطه، بس انا عارف ليه، عشان ما يبانش ان انا صانع محتوى، يبان ان انا مواطن عادي. المهم، حد معرفه بعت لي الفيديو ده وقال لي ان هو شافه قدامه بالصدفه. ده خروف اخواني اسمه وليد الهواري، شغال في قناه الشرق الاخوانيه. طبعا هو كل اللي قاله ده حق يراد به باطل. انا كنت من فتره عملت فيديو بنتقد فيه قرارات الحكومه بشان زياده اسعار الكهرباء. ايه الخروف ده ياخد الفيديو ويذيعه عنده في البرنامج بتاعه؟ هو ايه اللي حصل لكم للدرجه دي؟ الافلاس وصل بيكم للدرجه دي؟ مش لاقيين حاجه تعرضوها في القناه؟ طب ينفع كده؟ وبعدين جايبين لي خروف لسه ناشئ. ده صفحه البرنامج عنده مش مكمله 7000 متابع، ده اكبر فيديو عنده جايب 15 فيو. انا عايز حد من الفريق الاول، محمد نصر، معتز مطر، الخرفان الكبار دول. اولا يا خروف، الفيديو ده بيثبت اننا مش بندعم الدوله عمياني على طول الخط. لو عملوا حاجه صح بندعمهم ونشجعهم، ولو اخطاوا بنشاور على الغلط عشان يتصلح، عشان عايزين بلدنا تبقى احسن. وكفايه اننا بننتقد البلد من جواها، من قلب مصر، وبنقول اللي احنا عايزينه، ومحدش عمل لنا حاجه، ولا حد قال لنا تقولوا ايه وما تقولوش ايه. مش زيكم بتحاربوا البلد من بره وعايزين توقعوها. يا ابني ده انا الفيديو ده بالذات ممنشن رئاسه مجلس الوزراء فيه، يعني عايزهم يشوفوا الفيديو. انما انتوا ممولين من اجهزه مخابرات دول معاديه، عايزين يوقعوا البلد وعايزين الدمار لمصر. انتوا مفكرين يا ابني ان انتوا هترجعوا تاني تحكموا البلد دي؟ خلاص الموضوع خلص والشعب قال كلمته. ولو المعد الفاشل بتاعك كان بس كلف قطره ووصى على الفيديوهات بتاعتي، كان هيعرف ان احنا في ظهر بلدنا وهنفضل في ظهر بلدنا. وفي النهاية ننتقد بلدنا نشاور على السلبيات لكن نخرب بلدنا لا.